قانون حق الحصول على المعلومات كان نتاجا لنضالات للمجتمع المدني في اليمن بشكل كبير. هذا القانون لم يخرج من رحم المؤسسة الحكومية، إنما خرج من رحم مؤسسات المجتمع المدني ومن نتيجة للاحتياج الذي والنضالات التي قام بها هذا المجتمع. كان هنالك أثناء صدوره إمكانية للمضي قدما، خاصة وأن البيئة الصحفية والإعلامية وبيئة الحقوقيين والأكاديميين كان لديهم وعي بهذا القانون وأهميته، لكن التطورات التي حصلت في اليمن ربما أجلت الفائدة إلى أجل غير معلوم من هذا القانون. الوضع الحالي أن مؤسسات الدولة بأكملها وليس فقط مؤسسة المفوضية العامة مفوضية الحق في الحصول على المعلومات، كل المؤسسات جرفت وكل المؤسسات تم توقيفها بسبب الوضع الحاصل في اليمن من انقلاب وحرب، ولهذا المؤسسات بأكملها متوقفة عن العمل. لكن كما قلت لك أن القانون كأرضية هو قانون جيد يمكن البناء عليه مستقبلا. في اليمن نتيجة لوجود حرب، أعتقد أن هنالك يمكن أن نسميه واجب على الإعلاميين والصحفيين في أن يبحثوا عن المعلومة. يمكن أن يستفيدوا من القانون ليس من النص القانوني، لكن يمكن أن يستفيدوا من بعض الآليات والإجراءات الواردة فيه ليس إلا. أما النص القانوني فهو معطل مثله مثل بقية القوانين. هنالك في المناطق المحررة يمكن التعاطي مع هذا القانون ولو جزئيا، ولو بشكل ودي مع بعض الجهات والمؤسسات التي لا تقع تحت الانقلابين في هذه المرحلة. أنا أعتقد أن قانون حق الحصول على المعلومات يمثل بوابة رئيسية ليستفيد منها ليس المواطن فقط. هنالك إشكالية، يعتقد البعض أن هذا القانون المستفيد الوحيد منه هو المواطن، هو الصحفي، هو الإعلامي، وأن المتضرر هو الحكومة. أنا أعتقد أن هذه ليست قاعدة. نحن بحاجة إلى أن نشعر الحكومات أنها أيضا مستفيدة من هذا القانون. طالبي المعلومة اليوم في اليمن هم مهددون مثلهم مثل بقية الإعلاميين وكاشفي الحقائق، مهددون لدرجة أن بعضهم يمكن أن يصل هذا التهديد إلى القتل، كما حصل مع أحد الإعلاميين الذين كان لديهم معلومات عن النفط والغاز. هذا قتل مسموما لأن لديه معلومات يمكن أن ينشرها. لكن هنالك مجموعة كبيرة من منظمات المجتمع المدني تحاول أن تدل الإعلاميين على كيفية توخي الحذر والسلامة المهنية سواء الجسدية أو المعنوية. أما المعلومة فالبحث عنها في هذه المرحلة مهم للغاية، خاصة وأن هنالك تجار حروب، خاصة وأن هنالك فساد مستشري في كل القطاعات. أنا أعتقد أن المعنيين بالمعلومات سواء كانوا طالبيها أو الذين يعملون على تهيئة المناخ المناسب لها، أعتقد أنه يجب أن يكون هنالك شغل على عدة محاور: محور التدريب والتأهيل، محور نقل الخبرات والمعلومات والتجارب، محور التقييم للوضع الحالي والاستفادة من هذا الوضع للوصول إلى وضع أفضل. هنالك كثير من القضايا التي يجب أن نعمل عليها حتى وإن كنا في حالة حرب وفي حالة أزمة.